السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نقدم لكم واحد البانكيك كيجي لذيذ وكتجي العجينه ديالو ناجحه. غادي نعمروه بحشوه البنان والشوكولاته. بالنسبه للمقادير، عندي هنا الطحين، عندي 200 غرام طحين، ما يعادل كاس ديال العنبه، كاس وكاس الثاني، يعني جوج كيسان. كاس الاول عامر مزيان والكاس الثاني ما عامرش مزيان، كيبقى فيه واحد الكميه هكا ما معمرينوش بزاف. و200 غرام عندي نص لتر د الحليب، عندي 50 غرام ديال الزبده، البيض، جوج بيضات وسكر فاني، وكان عندنا السكر، وعندنا معلقه ديال السكر وفاني وجوج بيضات. وبالنسبه صافي هما غادي نبداو المقادير كامله غادي نصوبو. غادي نستعملو في الخلاط المهم في الخلاط هذا المولينكس. غادي نديرو الاول الحليب. بالنسبه لهاد الزبده غادي ندخلها مذوبه، نصوبها في الميكرو اوند مذوبه، ولا يمكن لكم تذوبوها على البوطه. المهم غادي نديرها في الميكرو اوند. داك الزبده تذوب، غادي ندير داك جوج بيضات، غادي نديرو المقادير كامله غير الزبده حتى نخلطو هاد المقادير الاولى. ندير داك الساشيت فاني، يمكن لكم تنسبوها باش ما بغيتيو، يعني اللي ما بغاش يدير فاني يمكن له يدير قشور د الليمون، قشور د الحامض، يعني النكهه اللي بغا. غادي نصوب، غادي ندير واحد القبيصه د الملح، ما درتهاش. غادي ندير واحد القبيصه ديال الملح، وغادي ندير الدقيق. غاديش نصوبو كامل، غادي نصوب واحد الكميه، وغادي نطحن ونزيد باش نشوف على حساب الدقيق. صافي دابا غادي ندير هادشي يتطرب مزيان حتى يتطرب، عاد نزيد الزبده. دابا بعد ما طحنت الحليب مع داك الطحين، دابا ذوبت الزبده، غادي نزيد عليها داك الزبده، كتبقى هي اخر حاجه. وغادي نردو يتطحن. بالنسبه للكريب ما كنخدموهش مزيان، يعني هي كتخلط المقادير وكنحبسو، ماشي بحال البغري كيحتاج نخدموه. صافي دابا بعد ما خلطت داك الزبده كي كتشوفوا القوام ديالو كيكون هو كيبقى خفيف، ماشي بحال البغرير كيكون ثقيل شويه عليه. وغادي نخليها هنايا كيرتاح واحد ربع ساعه، وعلى ديما نبدا كنطيبو. يمكن لكم الا بغيتو تصوبوه مباشره، انا كنفضل نخليه يرتاح شي شويه وعاد كنطيبو من واحد دقائق هكا معدوده وصافي، ماشي على حساب الرغبه. صافي كي كتشوفوا هذه هي الطريقه باش غادي نبدا نطيب. المهم المقله كتبقى على حساب بغيتو تصوبوا في الكبيره ولا في الصغيره، على حساب كل واحد وشنو بغا. كي كتشوفوا كيجي خفيف، ما تخليوش يتحمر باش كيجيكم ناجح. الا خليتوه يتحمر بزاف ما كيطيبش، كيبس كيجي ناشف قاصح. حاولوا تمشيوه في المقله مزيان. يلا تشوفوها طابت صافي تحمرات، ما بقاتش تجمعات، كتقلبوها ما تخليوهاش طيب بزاف. انا كنصوب جوج مقلات، كندير في وحده هذه باش نسربي دغيا. ممكن لكم ديروا المقله وحده الا بغيتيو، ماشي مشكل. المهم على حسب العبار اللي بغيتيو، يعني الا كانت المقله صغيره ولا كتخرج لكم كميات كثيره، الا كانت مقله كبيره بطبيعه الحال كتخرج لكم كميه قليله. صافي كي كتشوفوا يلا كتبدا يلا ما كتبقاش قاصحه، ما كتبقاش سميتو عجينه من الفوق. صافي كنقلبوها، واخا كتبقى بيضاء ماشي مشكل، من بعد كنقلبوها عاوتاني تحمر. المهم ما تخليوهاش تطيب بزاف باش ما تجيكمش ما تنشفلكمش.
صافي كنستمر بنفس الطريقه، تحاولوا نمشيوها مزيان في المقله باش تجينا رقيقه وما تجيناش غليظه. كي كتشوف كي كتنفخ، كي كتشوفوا شفتي كي كيتنفخ، هذا دليل ملي كيبقى يتنفخ دليل على ان الكريب ديالكم ناجح. شفتي كي كتنفخ، نقلبها حتى صافي. غادي نبقى مدوره تطيب مزيان. شفتي كي كدير داك الفقاعات صافي. هنا بعد ما قلبتها هذه كي كتشوفوا كيتنفخ، تنبقى نضغط عليه رايان، غنبقى نضغط عليها هكا باش كتبقى تخرج لنا داك الهواء. كي كتشوفوا هي من فوق كتجي بحال البطبوط، هذا كيدل على ان الكريب عندنا ناجح. صافي غادي نقلبها، ما نخليوهاش طيب بزاف. كي كتشوفوا هذا هو الكريب، يعني ملي كنطيب راه كنزل وحده فوق وحده ماشي مشكل، يعني ما كيوقع له حتى شي حاجه. كي كتشوفوا كيف كيجي خفيف، كيف كيكون خفيف، يعني كنزل وحده على وحده ماشي مشكل. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي هاد لي كريب اللي عندي كاملين. كتشوفوا كيف كيتنفخ. صافي غادي نحيدها. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي هاد الكميه اللي عندي. اللي داكشي بلاصتو شي غادي يدير على الله. Je te vois. صافي دابا بعد ما طاب داك لي كريب غادي نبقى ندهنهم بالشكلاط. كي كتشوفوا بعدا نوريكم الشكل ديالهم كيف كتشوفوا كيجيو خفافين. يمكن لكم لا بغيتو دهنوهم بالشكلاط ولا تخليوهم هكاك عاديين. انا غادي ندهنهم بالشوكولا، يعني الشوكولا العاديه، ديرهم بالفرomاج، الكوفيتير، العسل، يعني على حسب شنو بغيتي كل واحد وشنو كيبغي، الاطفال ديالو شنو كيبغي. انا كيعجبهم هكا بالشوكولا، ديال صوب الشوكولا. غادي نجيبو البنان قطعتهم هكا شرائح هكا، غادي نصوبهم في الوسط. غادي
غادي نصوبهم بهذه الطريقه. غادي ننزلهم هنا وغادي نستمرنا بنفس الطريقه. بغيتو تصوبوا غادي تصوبوا غير الشوكولا بوحدهم ولا تخليهم هكا خاويين بوحدهم، واحد كيف كيبغي الصراحه كيعجبوهم. صافي غادي نستمرنا بنفس الطريقه كي قلت لكم. غنصوب لهم الشوكولا نصوب هكا شويه ديال البنان صافي وغادي نغطيهم. كيجيو خفافين هاد لي كريب كي كتشوفوا كيجيو صراحه خفافين، كتجي الطريقه ناجحه. صافي هادو هما اللي كريب بعد ما وجدوا. هاد الكميه خليتها هنا ما درت لها حتى شي حاجه، خليتها هكاك اللي بغاها. وهادو اللي عمرت بالبنان ودرت لهم الشوكولا، درت عليهم شويه هكا الشوكولا من الفوق. كي كتشوفوا الكميه خصها انا الكميه كتخرج لنا كثير، كتخرج تقريبا كي كتشوفوا خرجوا لي هذه الكميه تقريبا 13 حبه اللي خرجت لي كريب، اللي كتخرج كميه كثيره. هادو خليتهم هكا سامبل ما درت لهم حتى شي حاجه. وهادو اللي عمرتهم بالبنان والشوكولا كي كتشوفوا هذا هكا كيجيو. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه، وخصوصا كي كتشوفوا كيجيو خفافين يعني ما كيجيوش ثقالين، كتجيو الوصفه ديالهم ناجحه كتجي خفيفه. هادو بالنسبه هكا الطريقه اللي قدمت لكم حلوين. كاين ان شاء الله دابا نقدم لكم طريقه مالحين كيجيو بطريقه هما جديده وبوصفات كتكون ناجحه. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه ديال لي كريب لانها ناجحه 100% كي كتشوفوا يعني ناجحه 100%، خصوصا ان الدراري كيبغيوهم. كنتمنى تابوناو في لاشين ديالي وتدعموني، وشكرا على المشاهده.